أهلاً، أنا وفاء، معلمة لغة عربية لغير الناطقين بها، وهذا بودكاست تعلم العامية. السلام عليكم. اليوم عندنا لقاء مع ضيفة مميزة، وحابين نسألها ونتعرف عليها، نسألها عن تجربتها في تعلم اللغة العربية وعن رحلتها مع اللغة العربية وإذا زارت السعودية أو لا. نشوف في هذا اللقاء. نبدأ اللقاء مع ضيفتنا. سلام مريم، كيف حالك؟ الحمد لله بخير، كيف حالك انتي؟ الحمد لله بخير، أنت كيف حالك؟ الله بشرك بخير الحمد لله. حابة أسألك عن تجربتك مع العربي، بس قبل كذا حابة أخذ معلومات أساسية عنك. إيش اسمك، عمرك، ومن وين أنتي؟ اسمي مريم أحمد، وأنا انولدت في بريطانيا في لندن، وجنسيتي بريطانية، وأمي وأبوي من مواليد بريطانيا، ولكن أصولنا يعني أجدادي جو من بنغلاديش، فأصولنا بنغالية ولكننا من بريطانيا. ما شاء الله، يعني بريطانية وبنغالية في نفس الوقت. نعم صحيح. إذن تتكلمين اللغة البنغالية؟ ما نتكلم بها بالبيت، ولكني تعلمتها كلغة ثانية لأن أصولي بنغالية، فعندما بدأت وأن أتعلم اللغة العربية قلت لازم أتعلم اللغة البنغالية بعد، ولكن ما نستعملها. ما شاء الله، يعني اللغات اللي تتكلمينها هي العربي، البنغالي، والإنجليزي طبعاً. طبعا. في لغات ثانية تتعلمينها حالياً؟ قبل فترة بديت أتعلم اللغة الإندونيسية ولكني ما شاء تركتها، الله. وحاليا يعني قبل أسبوع أو أسبوعين بدأت أن أتعلم اللغة الفارسية. أوه ما شاء الله. ليه الفارسية؟ لأني أحس أن تعلمت اللغة العربية والحين يعني أبي أدخل في الشرق الأوسط، فيعني العلاقات بين السعودية وإيران فتحت وكذا، فقلت يا خلني أتعلم فارسي. طيب، ما شاء الله، أنت متعددة لغات. إيش هي أكثر لغة تتقنينها بعد اللغة الإنجليزية؟ بعد اللغة الإنجليزية أتوقع اللغة العربية، لأنه باللغة العربية أقدر أقرأ وأكتب وأقدر أتكلم مع أي أحد عربي من أي دولة وأفهم أغلب اللهجات وكذا. أما باللغة البنغالية تعلمت لهجة واحدة، ما أعرف الكتابة ولا القراءة، وما أقدر أتكلم مع أحد بنغالي من برا مدينتنا أو قريتنا. فاللغة العربية هي ثاني أقوى لغة بالنسبة لك. تقريبا. طيب، دامك ذكرتي اللهجات، إيش هي اللهجات اللي تعرفين تتكلمينها بالعربي؟ طبعا لهجتي ميكس، أنا ما أقدر أتكلم بلهجة واحدة معينة يعني طول الوقت، لكني يوم بديت أتعلم اللغة العربية بديت باللهجة الكويتية، تعلمت من المسلسلات وكذا وتعلمت اللهجة هذه. بعدين قلت أنا بتعلم اللهجة البيضاء يعني زي أهل الرياض أو العامية بشكل عام كي مهم. يفهموني الكل، فبديت أتعلم اللهجة النجدية، وهذه الأيام صرت أحب اللهجة الشمالية والحائلية وهذه اللهجات، يعني لهجتي صارت ميكس يعني بينهن كلهن. إيه. اللهجة خليط من كل شيء. نعم تقريبا صحيح. ما شاء الله. إيش اللي حببك في اللهجة السعودية؟ اللهجة السعودية أحس أنها تقريبا أقرب لهجة للفصحى. أنا أكيد. تعلمت الفصحى في البداية يعني في المدرسة، وحسيت أن اللهجة السعودية مرة قريبة منها، يعني أغلب الكلمات زيها يعني زي بفصحى، ويمكن فرق بسيط بالنطق بس يعني لسه السعوديين ينطقون كل الحروف. صح صح، إحنا ننطق كل الحروف. أم عدا أتوقع حرف واحد اللي هو حرف الضاء. حرف الضاء نقلبه ضاء. صح. أي. وحتى القاف أي حرف يعني القاف. أقول وكذا أي حرف القاف هو حرف يعني شوية ما له قاعدة محددة. بعض الأحيان نقول قاء، بعض الأحيان نقول قاء. في كلمات دائما نقول قاء، في كلمات دائما نقول قاء. ما فيها قاعدة محددة لحرف القاء. فأتوقع جاني سؤال قبل على هذا الحرف، متى أنطقه كذا ومتى أنطقه كذا. فأنا كان جوابي إنه حاولوا تسمعون أكثر وتشوفون إحنا نستخدم إيش أكثر، يعني قاء أو قاء. بس أنا أشوف أن الجواب على حسب المنطقة، يعني مهم. مثلا يوم نشوف أهل الجنوب أو أهل الحجاز مهم. ينطقون كجه أكثر من مثلا أهل الشرقية. صح صح، مثلا يعني لاحظت هذا هم الشيء. يقولون تقريبا، يعني باقي الناس يقولون تقريبا يعني ما يقولون تقريبا، أو بعض المناطق وكذا أحس. صحيح صحيح، أنا عادة أقول قاء، بس في كلمات بعض الأحيان أقول قاء وقاء، زي كلمة تقريبا أو تقريبا.
بس زي ما قلتي كمان أهل الحجاز دائما غالبا يقولون قاع. طيب السؤال اللي بعده هو عن قصتك مع العربية أو قصتك حرف القاء. قصتك مع العربي كيف بدأتي ومتى وحكينا. في طفولتي لأني مسلمة كنت أقرأ القرآن وكذا، لكن ما كنت أفهم اللغة. فيوم كان عمري تقريبا 14 13 هاللون تقريبا، بديت أتعلم اللغة يعني في المدرسة، لأن في بريطانيا عندنا النظام أنك تقدر تختار أي لغة أنت تبي تتعلمينها. يعني لو أنت تبين تتعلمين إسباني تقدرين تتعلمينها، تبين تتعلمين روسي تقدرين أي لغة. فأنا اخترت اللغة العربية في المتوسط وكنت أدرسها، ولأني سافر كثير للدول العربية. أيوة. لأني سافر كثير للدول العربية فقلت أنا بساعد أهلي في الترجمة وسولف مع الناس وأتعمق بالثقافة أكثر يعني، واستفيد أكثر من زياراتي للدول العربية. ما شاء الله ما شاء الله. فهذا هو سببك، وصراحة أشوفه السبب حلو. كم لك سنة تتعلمين عربي عشان وصلتي لهذا المستوى العالي ما شاء الله؟ يعني الفصحى يمكن بديت نتعلمها قبل 5 أو 6 سنين خلينا نقول. مهم. بس قبل 3 سنين أو يمكن 4 سنين بالكثير بديت أتعلم اللهجة الكويتية. يعني قبلها كنت أتكلم بالفصحى وبس، وقبل 2 سنين قلبت اللهجة السعودية، قلت اللهجة السعودية أوضح وكذا فبديت أتعلمها. صح. اللهجة السعودية مو بس أوضح، دارجة أكثر، صح. مشهورة أكثر من الكويتية. صح. صحيح. طيب دامك ذكرتي الفصحى والعامية ودامك درستي الثنتين، إيش تفضلين أكثر، الفصحى أو العامية؟ صراحةً أنا أفضّل إني أتكلم بالعامية، لأن مهم. أشوف إنه أريح لي والناس يرتاحون لي أكثر. يعني إذا جيت وتكلمت بالفصحى أحس إنهم عارفين إني أجنبية، يعني يوم أجي وأتكلم كذا أغلب الناس ما يعرفون ماني بسعودية، يعني مهم. بس من الكلام يعني. فأحس إن العامية أفضّلها أكثر لأني أقدر أدخل مع الشعب وأسولف معهم كأني منهم. بس مهم. بالفصحى أحس إنه غريب شوي. بس أكيد اللغة العربية الفصحى غنية وعندها مصطلحات وعندها يعني جوانب إيجابية أكيد. صحيح. الفصحى جميلة وثرية جدا، لكن في الكتب، في صح. القراءة وفي الكتابة أحس ما ينفع تتكلمينها مع الناس وجها لوجه، صح. لأنه تبني حاجز بينك وبين هذا الشخص. صح. إيه. فالفصحى دائما أنا أرشح للناس معلش أرشح للناس يتكلمون العامية، الفصحى قراءة وكتابة. طيب السؤال اللي بعده، إيش هي الصعوبات اللي واجهتك؟ الصعوبات اللي واجهتهن أكثر شيء ألاقيه لحد الآن أشوف إنه صعب أفرق بين المؤنث ومذكر باللغة العربية. يعني لأن بلغتي الأم اللي هي اللغة الإنجليزية ما عندنا هذا الشيء، عندنا هو وهي بس، غير كذا يعني ما نفرق كثير. فأنا مو متعودة أن أنا أشوف الطاولة وأقول هذه بنت، وأشوف الشمس أقول هذه بنت، والسرير هذا ولد، يعني إيش دخلني إيش عرفني. فهذا شيء أشوف إنه مرة صعب يعني أركز أقول هنا مؤنث أحط ها وهن وهو وهم وأحس إن هذا الشيء مرة صعب عليه. وكذلك للتعريف، لأن أها. مثلا في اللغة الإنجليزية عندنا ذا الكلمة ذا، بس ما نستعملها في نفس الأوقات اللي نستعملها بالعربي. مثلا بالإنجليزي أقول I love tigers ما نحط بس إذا قلت بالعربي I love أحب نمور غلط، يعني لازم مم. أحط أحب النمور. يعني هذا بعد لقيت إنه صعب شوي. أوكي. ما قد انتبهت على هذا الشيء، بس فعلا أحس التذكير وتأنيث الأسماء هي صعبة كثير بالنسبة للأجانب، ومع الوقت إن شاء الله يعني تتحسنين أكثر فيها. إن شاء الله. في حروف كانت صعبة بالنسبة لك؟ آه، أصعب حرف بالنسبة لي الحرف الصاد. الناس ليه؟ بيتوقعونه يمكن عين يمكن حاء يمكن خاء، ولكن بالنسبة لي الصاد. لأن بعض الأحيان أتكلم بدال أقول أصير أقول أسير، يعني أحس إنه فجأة كذا يقلب ويصير كأنه سين. إي فهمت. إي أفتكر كمان كنت أتكلم مع متعلمة للغة العربية، وقلبت السين صاد أو الصاد سين، بدل ما تقول الصيف، فصل الصيف، قالت لي السيف. فأنا قعدت محتارة، إيش قاعدة تقول؟ إيش هو صح. السيف؟
ليه تقول الصيف؟ بعدين هي نبهتني إنه summer، أنا استوعبت إنه الصيف. صح، لأن الحروف متشابهة، بس أما مثلا عين حنا عارفين ما عندنا الحرف ذا في لغتنا، فنركز عليها وننطقها صح، بس الصاد يعني ساعات يقلب كذا ويصير كنا سين. أي بعض الأحيان يلخبطك. صح. تمام. اللهجة ما تعجبك؟ أنا ما أحب اللهجة المصرية صراحة، أعرف إن أغلب ليه؟ الناس يزعلون علي، خاصة المصريين دائما يقولون لي والله اللهجة المصرية مرة سهلة وأغلب الناس يفهمونها وأكثر لهجة دارجة وكذا، بس أنا أحس إن اللهجة المصرية صعبة مرة إذا أنت ما تعودت عليها. يعني أنا ما كبرت على الأفلام المصرية زي أغلب الناس، ما عشت بدولة عربية، ما عشت عند المصريين، فما تعودت على اللهجة هذه، فعندما أسمعها أحس إنها مرة غريبة علي. والمصريين يعني مو متعودين إنهم يتكلمون بلهجة غير لهجتهم، يعني زي الأمريكيين بالإنجليزي كل الناس يفهمون لهجتهم، فخلاص متعودين يتكلمون بلهجتهم وكل حد فاهم عليهم. بس يعني مثلا إذا تتكلمين مع أحد مغربي يعرف يتكلم بالفصحى، لأن أغلب الناس ما يفهمون اللهجة المغربية، بس المصري ما يقدر يسوي كذا. فأشوف إن أنا أسولف مع واحد مصري صعب شوي لأنه ما أفهم لهجته، وهو مو متعود إنه يغير لهجته لأحد ثاني. صح. لأن اللهجة المصرية هي أكثر لهجة دارجة في الوطن العربي، فالمصري ما يحتاج إنه يغير لهجته عشان يساعد الناس. فأشوف بعض الأحيان حتى في السعودية إذا في سعودي ومصري يتكلمون مع بعض، السعودي يغير لهجته عشان صح. تصير عشان تصير يعني مناسبة، أو يعني يقدر يتكلم مع المصري، بس المصري ما يغير لهجته. صح، يعني من بس مجرد ما يفتح فمه تعرف إن هذا مصري، يعني من الأكسنت ويبين على طول. اي صحيح. فأكثر لهجة ما تحبيها هي اللهجة المصرية. تقريبا صح. طيب، قد زرتي السعودية؟ جيت للسعودية مرتين، بس جيت للعمرة. أول زيارة لي كانت في السنة 2012، كان عمري 7 سنين وقتها، وآخر مرة جيت للسعودية 2022 يعني قبل كم شهر، وكان عمري 18. يعني جيت السعودية بعد 10 سنين وفرق كبير يعني. بس جيت مكة والمدينة وجدة، جلست 10 أيام ورجعت بريطانيا، ما طولت. بتزورين السعودية قريب طيب؟ والله ما أدري، أنا جاية للخليج مهم. بعد شهر إن شاء الله. إن شاء الله. أفكر دام إني رايحة للبحرين يمكن أمر الشرقية، الخبر والدمام وهذه الأماكن يمكن، بس والله حلمي أروح هايل صراحة، أبي أروح هايل وهذه الأماكن. حايل وشمر وهذه الأشياء مرة عشقي. أي أكيد أكيد 100%. أيوة. مريم ورتني صورة خلفية جوالها وفيه جبل. إيش الجبل هذا؟ إيش قصته؟ هذا جبل أجة وسلمى، جبل شمر. جبل هذا إيه؟ خلفية جوالي، جبل أجة وسلمى. أوكي. أول مرة أسمع بهذا الجبل الصراحة. اسأليني عن جبال الحجاز الجنوب أعطيك أسمائها، بس جبال الجبال اللي في الشمال صراحة ما أعرف. طيب في جبل أكيد بتعرفينه، يا رب. اختبار لك، تعرفين يلا. جبل اللوز؟ أكيد، من ما يعرف جبل اللوز؟ الله الله عليك. أكيد من ما يعرف جبل اللوز. للناس اللي يسمعون جبل اللوز، ممكن تحكينا عن جبل اللوز، تعرفين المتابعين عن هذا الجبل؟ وجبل مشهور في منطقة تبوك، تبوك. ويجيها تجيها ثلوج وكذا، هذا اللي أعرف عنه بس. حتى أنا نفس الشيء. اللي أعرفه أنه يصير وجهة سياحية في الشتاء لأن ينزل فيه ثلج، والناس كثير يطلعون هذا الجبل عشان يعني يستمتعون بالثلج. طيب، كيف كان انطباعك عن السعودية أول مرة جيتيها؟ أول مرة جيتيها كنت صغيرة، كان عمرك صح. 7. انطباعك آخر مرة؟ صراحة أنا أحس إن السؤال هذا مرة صعب إني أجاوب عليه، يعني أتكلم من ناحية اللقاء، لأنه أنا ما قابلت السعوديين بالسعودية، جيت مكة المدينة فكله يعني شفت الهنود وكذا، يعني أحس إنه ما أقدر أجاوب. فهمت. أي صح. مكة خصوصا الحرم مم. صعب تحصلين سعوديين، أو حتى إذا حصلتيهم ما تعرفين هم سعوديين أو لا، لأنها صح. تقريبا 90% أجانب. صح، فأحس إني ما جيت للسعودية للحين، يعني ما جيت للرياض، ما جيت المدن الشمالية اللي أنا أحبها وهذه الأماكن، فلسه أحس إنه أنا جيت مكة، ومكة كلها جانب بالنهاية، فأحس إنه لسه ما دخلت السعودية. فهمتك. أهم سؤال، كيف تعلمتي عربي؟ أونلاين؟ تعلمتيها يوتيوب؟ مدرسة؟ كيف هي؟
زي ما قلت لك قبل بديت بالفصحى، بس بعدين بديت أتعلم اللهجة الكويتية. في البداية كنت أتابع سوار شعيب، إذا قد سمعتي فيه. أعرف هالبرنامج. أيوة، كنت أتابع نفس المقطع مليون مرة لين حفظت المقطع كامل، يعني من البداية للنهاية. فكنت أقلدهم يعني وأكرر نفس الفيديو بس عشان أخذ الأكسنت وكذا. وحتى وأنا مو فاهم الكلام كنت بس أسمع يعني أستمع إليه وأقلدهم. وبعدين بديت أتعرف على السعوديين، بديت أتعرف عليهم في البرنامج هلو توك وفي سناب شات، وكنت أسولف معهم. وهذه الجمل اللي أنا أخذتهن من سوار شعيب كنت أستعملهم في المحادثات مع الناس، وأنا كنت ما أفهم حتى وش معاني هذه الجمل، لكني بس كذا يعني سمعت إن شعيب قال كذا يلا بسأل الشخص هذا نفس السؤال، وأنا مو عارفة وش بيكون الجواب ولا وش السؤال نفسه، بس يعني كذا تعلمت عربي. وبديت أتعمق كذا وسولف مع سعوديين من أماكن مختلفة، وكل ما أتعرف على واحد سعودي بيجي أسأله أنت من وين؟ من أي قبيلة؟ وأسأله عن قبيلته وعن بعض الكلمات اللي عندهم وهذه الأشياء. ومع الوقت يعني تعلمت كثير أشياء كثيرة. ما شاء الله ما شاء الله، أحسك خبرة باللهجة السعودية أكثر مني. إيش دعوة؟ والله الصدق أنا ما أعرف غير لهجتي بس. أوكي، لهجة أهل ديرتي فصحى. اسأليني عن لهجات الشمال، الشرقية، نجد، ما أعرف لأني أصلا ما قد رحت هالأماكن. عرفت؟ وما أصلا ما أسولف مع الناس زيك، فأنتي ما شاء الله أحسك مرة تسولفين، تحبين تتعرفين وتتعلمين، فأحس يعني تعرفين كلمات سعودية أكثر مني. يمكن من بعض اللهجات، ممكن. بس يعني اللهجات الجنوبية مرة ما أعرف لهن شيء. يعني بالعادة سمعت مرة إنه اللهجة الجنوبية مرة صعبة، أو يتكلمون بسرعة، أو أهل يعني أتوقع أهل جيزان أو شيء، يعني منطقة زي كذا بالجنوب يتكلمون بسرعة ولهجتهم صعبة. فبالعادة إذا سمعت أن أحد جنوبي أنحاش شوي يعني كذا أخاف، أحس إنه يمكن لهجته بتكون صعبة علي، فما تعلمت كثير عن اللهجة هذه. أوكي، لا أحسها سهلة إن شاء الله. إن شاء الله إن شاء إن الله. شاء الله. طيب، الحين عندي لك اختبار نشوف قديش تعرفين عربي. في كلمات مرة سهلة وفي كلمات صعبة. أنا حأسألك وبعدين نشرحها للمستمعين، نشرحها ونعطي أمثلة عليها. تمام. يلا، الكلمة الأولى، مالك بالطويلة. يا ويلي وش ذا؟ ليش أنت كذا؟ لا مو يعني ليش أنت كذا، مالك بالطويلة. ممكن تحطينها بجملة؟ طيب مثلا في شخص يبغى يحكي سالفة مهم. وهو ما يبغى يسترسل بالكلام، ما يبغى يتكلم كثير ويعطي تفاصيل، يبغى يختصر الكلام، فيقول مالكم بالطويلة بلا بلا بلا. مثلا أحمد صار عليه حادث مهم. وسألنا أحمد إيش صار أحمد، فهو يقول مالكم بالطويلة، صار علي حادث وأنا الحين بخير. ما أعطانا التفاصيل، ما قال أنا صار علي حادث وتعورت وجاء الإسعاف وشالوني ورحت عالج في المستشفى كذا وكذا وصار كذا، لا، اختصر السالفة وقال مالكم بالطويلة بلا بلا بلا، انتهت السالفة. تو استوعبت مالكم بالطويلة، يعني بالتفاصيل بالطويل، يعني القصة هذه كاملة مالكم يعني فيها يعني أختصر السالفة وأعطيكم الزبدة، الزبدة. طيب اللي بعدها عجبتني مرة كثير، اللي هي يا غريب كن أديب. خلي كويس مع اللي ما تعرفه. ممتازة، جبتيها ممتازة. هذه تنقال إذا مثلا سعودي أو خليجي أو شخص من بلدي مثلا سافر بلد ثاني وأساء الأدب، يعني ما كان إنسان محترم، ما احترم الأنظمة، ما احترم القوانين، فنقول له يا غريب كن أديب. وتجي كمان بالعكس، إذا شخص أجنبي جاء السعودية، جاء بلدي وما احترم النظام والقوانين، فنقول له يا غريب كن أديب، يعني أنت غريب في هذا البلد، احترم نفسك. أوكي حلو. فهي تجي للطرفين، للأجانب اللي هنا وتجي للسعوديين اللي يسافرون برا. طيب اللي بعده أمسك خط. يعني راح مشوار. صحيح. بالضبط، يعني أسافر. أيوة. أسافر من مكان لمكان، مو معناها حرفيا أنا أمسك الخط، لا، معناها أني أسافر. صح. طيب هذه أتوقع سهلة وتعرفينها، اللي هي شحات
ويتشرط. يطلب أشياء كثيرة وما يستاهل. تقريبا. عارفة من هو الشحات؟ لا. الشحات هو الشخص اللي يتشحت الناس، اللي يطلب الناس فلوس، مثلا في الشارع يقول أعطوني فلوس، الله يرضى عليكم ساعدوني أعطوني فلوس، هذا نسميه شحات. شحات ويتشرط يعني تعطينه فلوس يقول لا زيديني أعطيني أكثر. عرفتي؟ أوكي إيه. نقول هذا المثل للأشخاص اللي يعني ما عندهم احترام لنفسهم، اللي هو في موقف ما يسمح له إنه يتشرط، ما يسمح له إنه يطلب زيادة، فنقول له شحات ويتشرط. أوكي فهمت. اللي بعدها كويتية، أتوقع تعرفينها، هي كويتية خليجية سعودية الكلمة هذه. أول مرة أسمعها كانت في المسلسلات، أوكي، وبس كمان حتى إحنا نستخدمها، اللي هي بالطقاق أو يعني بالطقاق يطقك. يعني ما يهمك يعني، خلاص خلي. هذه كمان حسيتها سهلة وبتعرفينها، التسليك. نعم هذه أعرفها، وما شاء الله تخصصكم أنتم السعوديين ما شاء الله عليكم معروفين لهالشيء. يعني واحد يرسل لك رسالة وكذا تسلك له، أو يعني تمشيه كذا يعني. أي التسليك يعني نمشيهم. زي مثلا أنا مثلا أحكي لك سالفة صارت لي وأنا مرة متحمسة، وإنتي تردين علي وتقولين أها صدق أوكي، وإنتي أصلا ما يهمك السالفة، إنتي بس تسلكين لي. صح. هذا هو التسليك، إنه إنتي أصلا ما يهمك السالفة بس تمشين السالفة. أوكي طيب. في كلمة تسليك باللغة الإنجليزية ما والله ما أتوقع. لقيت. أنا صراحة حاولت ألاقي ما قدرت. أي هالكلمة أحس ما تلقى بلغات ثانية، لأنها اختصاص زي ما قلتي، اختصاص السعوديين. التسليك عن نفسي أسلك للأطفال كثير، لما يكلموني أقول ما شاء الله ما شاء الله بلا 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 ما شاء الله، أسلك لهم. تحبين ما شاء تسلكين الله. لأحد ولا ما تسلكين أنتي؟ والله أنا إذا ماني بفاضية أرد على أحد ما أرد عليه، ما أفتح حتى الرسالة عشان أسلك له. ما عندك وقت للتسليك أبدا. ما عندي. طيب اللي بعده هو لسانه طويل. يقول أشياء مفروض ما يقولها يعني، أو مثلا إذا طفل يتكلم على واحد كبير يعني تقول لسانه طويل. صح. لسان طويل تجي الحاجتين، الشخص الثرثار اللي يتكلم كثير نقول لسانه طويل، وكمان للأطفال اللي مو مؤدبين، الأطفال اللي يعني كلامهم مو نظيف، أطفال اللي كلامهم مو نظيف نقول لسانه طويل. طيب اللي بعده شايف نفسه بالفصحى يعني يرى نفسه أو ينظر إلى نفسه، بالعامية معنى ثاني مختلف. إيش هو المعنى يا مريم؟ الإنسان شايف نفسه يعني متكبر، شايف نفسه. بالضبط، شايف نفسه وشخص المتكبر. أوكي هذه مرة عجبتني، اللي هي مقطوع سره في لندن. دائما اسمعها، يعني أنه هو أصلا من هناك، يعني هو مفروض يكون من هناك، لا أو يعني طبعه من هناك. لا لا. تنقال للشخص اللي شايف نفسه إنه هو يعني الشخص اللي مثلا متعلق بالحضارة الغربية، أو شايف نفسه إنه يعني شايف نفسه مثلا بريطاني، أو شايف نفسه أجنبي، عرفتي؟ فنقول له أنت مقطوع سرك في لندن. إيش يعني مقطوع سره في لندن؟ يعني انولد في لندن. فإحنا نقولها يعني باستهزاء هذه النوعية من الناس. وقطع السر هو الإنسان لما ينولد، لما يكون ينولد يقطعون السر، فنقول مقطوع سرك في لندن يعني أنت مولود في لندن. هذه تنقال للسعوديين اللي أنا سافرت برا، أنا عشت برا، أنا أتكلم إنجليزي، أشخاص اللي مرة متكبرين ومتعلقين بالحضارة الغربية، فنقول لهم مقطوع سركم في لندن. بعض الناس السعوديين يوم يتعرفون علي إيه؟ يحسبوني مسوية نفسي من لندن، وماني من لندن، يعني أنا من إيه؟ السعودية ومسوية نفسي من لندن. ايه ما حد قد قال لك شايفة نفسك انت مقطوع سرك في لندن، او ما حد قد قال لك؟ إلا دائما يقولونها لي. اذا تكلمتي انجليزي بلكنة بريطانية يعني إيه؟ يفكرونك سعودية بس شايفة نفسك. أو خاصة بهالسوق أنا حاطة علم بريطانيا.
فهم يحسبون مسوي نفسي من هناك، وإني أقول حنا وأجي وأقول العرب كذا والعرب سووا كذا يتكلمون كذا، مسوي نفسي يعني ما أنتي عربية مقطع صرك من لندن كذا يعني يقولون كذا. يعني الكلمة هاي تعلمتيها اليوم؟ إيه نعم. بس سمعتيها قبل. طيب اللي بعده شوي تضحك. مغسول وجهه بمرق أو مغسول وجهه بمرقة. أعرف المعنى الحرفي إنه وجهه بالمرق يعني بالأكل هذا. إيه بس ما أعرف وش معناته. أوكي، المعنى المجازي من أنت عارفته. المعنى المجازي يعني الشخص ما يستحي، ما عنده حياة، شخص بجيح. الشخص البجيح هو شخص مغسول وجهه بمرقة. المرقة هي اللي إيش يسمونها بالإنجليزي؟ براث؟ كاري؟ يمكن براث. أيوة، اللي هي هذه مكعبات الماجي نسميها باللهجة السعودية مكعبات الماجي اللي هي المرقة. فمغسول وجهه بمرقة يعني شخص ما عنده حياة ولا يستحي. ويعطيك مثلا أنا شفت سماعاتك يا مريم وقلت أعطيني إياها، أنا كذا ما استحيت على وجهي، يعني ما قلت أوه عيب المفروض ما أطلبها سماعاتها، لا، أنا كذا وجهي مغسول بمرقة، يعني ما أستحي أبدا وبجيحة في نفس الوقت. طيب على الحديدة. على الحديد يعني إنسان تاخذ ريسكس، إنسان ياخذ ريسكس، ياخذ مخاطرات. مخاطراتي. لا ما أدري. يعني مطفر. على الحديدة أوكي. يعني مطفر، يعني ما عنده فلوس. الله، كلمة جديدة. كلمة جديدة. فنقول أنا على الحديدة يعني خلاص أنا ما عندي أي شيء يكفيني إلى نهاية الشهر. مثلا أحد طلبني فلوس أو عندنا قطة، اللي هي القطة اللي الجميع يعني يدفع مبلغ محدد عشان نشتري، فأنا أقول والله بنات ما أقدر أنا على الحديدة. لما أقول أنا على الحديدة الجميع يفهم إنه أنا مطفرة ما عندي فلوس. مطفرة يعني ما عندي فلوس. حلو. أوكي. قبل آخر واحدة هي كمان كويتية كمان نستعملها بعض الأحيان. زي ما قلت هذه سمعتها بالمسلسلات الكويتية فأتوقع تعرفينها. حبتك القرادة. يعني إن حبك شيء ما يستاهل. لا لا، القرادة يعني قرود، القردة ما كيس. يعني حبك قرف. ما أدري. حبيت. لا مثلا أنتي تقولي لي وفاء أحبك، فأنا أقول حبتك القرادة، يعني أنا ما أحبك. لما الشخص يعترف لشخص إنه أنا أحبك وأنا أرد أقول حبتك القرادة، يعني أنا ما أحبك، القرود هي اللي تحبك. غريب ما قد سمعتيها بالمسلسلات. سمعتها بس لأنه أنا تعلمت عربي من استماع، يعني إنه بعض الأحيان أسمع شيء بس ما عمري سألت أحد وش معناته، أو ما كنت أتابع بالترجمة يعني، فإنه أسمع الكلمات بس يمكن بعض الأحيان يمكن أنا فهمت غلط. يعني فهمت. عرفتي كيف؟ فكرتك مرة حلوة إنك تسمعين بس مو شرط تفهمين كل كلمة، مو شرط تسألين عن كل كلمة. صح. مع الوقت يعني تبدأين تستوعبينها. صح. آخر واحدة وأسهل واحدة اللي هي أنت راح تشرحينها، أنا ما راح أشرحها إن شاء الله. هي سهلة ما عليك. من عيوني إذا أحد يطلب منك شيء تقولين من عيوني، يعني أبشري من عيوني بسويها إن شاء الله حاضرة كذا. بالضبط. طيب كيف كان الاختبار؟ تقييمك للاختبار؟ اختبار كان صعب شوي، بعض الكلمات كانت صعبة، بعضهم سمعت فيهن قبل بس ما عرفت المعاني، وبعضهم يعني عرفتها. أوكي، فأنا أقيمك الحين أعطيك 9/10. الله يسعدك. شكرا. 9/10 لأنه ما شاء الله يعني حسيتك يعني كأنك سعودية. المرة الأولى اللي سمعتك ما صدقت، قلت لا هذه تمزح أكيد، فأتوقع هذه ردة فعل الجميع
صح؟ صح. الجميع ما يصدق يعني مستوى الطلاقة اللي وصلتي له، كأنك يعني نيتف، كأنك متحدث أصلي باللغة. يقولون على قولتهم أها. هذه البنت تسوق علينا. إيه، تسوق علينا. تسوق علينا يعني تكذب علينا، تمثل علينا. صحيح؟ صح. طيب، إلى هنا انتهى اللقاء. تشرفت فيك مرة يا مريم، وشكرا لك لأنك جيتي على البودكاست. وشكرا لك، والله مرة استمتعت معك، وشكرا على الاستضافة الحلوة. أنا كمان مرة استمتعت فيك. إلى هنا انتهى اللقاء، نشوفك مرة الجاية ممكن؟ إن شاء الله. إن شاء الله. يلا، مع السلامة. مع السلامة. مع السلامة.